مشاهدينا الاعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسعد الله مساءكم. بغيت نتفاعل مع التعليق ولا هذا التعليق هذا هنايا كتبت له واحد السيدة سميتها فاتحة وقيله فاتحة صديق ولا شي حاجة. المهم اولا شكرا على التفاعل، على المتابعة. هذا كتبته لي على اليوتيوب ردا على ذاك الفيديو اللي نشرت اليوم، اللي قلت لكم فيه بان واحد طبيب الاسنان اللي هو يدعي انه طبيب اسنان قال لي بان الكوليسترول راه بروتين. وانا يعني كنشوف بانه واحد الانسان طبيب ذاك المستوى راه ما يمكنلوش يرتكب هذا الخطا هذا. قالت لك هي سيدي اتقي الله في الناس وبارك من الكذوب والتضليل. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بالله عليك دابا بغيت نعرف انايا دابا شنو فين هو الكذوب في هادشي، زعما هادشي اللي دابا هاد ال commentaire اللي كتبوه هو واللي وريتو لكم اخترعته من راسي، جبتو من راسي، راه هو اللي قال لك انا طبيب جراح اسنان، هو اللي قالها ماشي قلت لكم انايا. واخا انا ملي شفت داك التعليق اللي قال فيه بان الكوليسترول بروتين مشيت قلبت عليه ولقيته في لينكد ان، لقيت واحد الحساب بان لي بحال هو، ولكن ما صدقش في الاول كيفاش طبيب اسنان. donc دابا حنايا وفي الحقيقة بحال التعليق راه جاني ماشي واحد ماشي جوج. دابا حنايا الا خرجنا كنحاربوا التضليل، ماشي التضليل، كنحاربوا الخزعبيلات والتخربيق، كنوليو بحال تنكذبوا على الناس، ولا الانسان باغي يبقى جاهل. هذا هو الاشكال. واخا دابا انت كتجيب له المعلومة وكتنبهو وكتحذرو وتحضر راسك منين كتاخذ المعلومة، هو بغى يبقى جاهل. لا حنا راه دابا غير كنكذب عليك، انا غير كنكذب عليك. لا راه داك السيد ما قاليش، انا داك الشيء كله اخترعته من عندي وصافي باش ندير المشاهدات وباش نربح الفلوس. بقيت دابا هاد التيك توك هذا كنربح منه بزاف د الفلوس، سبحان الله العظيم. ما والله ما عرفت الا كاين شي بشر. الوالد الله يرحمه كان تيقول الزلط ما كيظلم حد. انا ربما خصني نقول بان الجهل ما كيظلم حد، راه كاين الناس اللي خصهم يبقاو جهلاء، انه واخا تجيبوا لهم المعلومة، واخا تجيبوا لهم كما تنقولوا اللقمة للفم ما يبغيوش ياكلوها. عوض الانسان ما يشكرك على المعلومة اللي انت كدير واحد المجهود. ما تنهضرش على راسي، كاع الناس اللي كيديروا مجهود وكينشروا الفائدة للناس، عوض ما نشكروهم انا كنجيو تنقول لهم انت راه كتكذبوا، اتقي الله، زعما مالك لقيتيني كنسرق لك الفلوس نسرق لك رزقك، ولا عندك شي دليل انني تنكذب جبديه، راه التعليق راه مكتوب، يعني راه الفيديو منشور، ممكن لك تولي الفيديو غتلقاه بانه راه نكتب داكشي كتبو، وراه ماشي غير تعليق ولا جوج اللي كتب لي. donc ما الله يجزاكم بخير، ما تبقاوش اللي عنده شي حاجة يفيدنا بها، اللي بانت لك شي حاجة قلتها ماشي هي هذيك، شي معلومة خاطئه علمية قول لي هادشي خطا عندك صحها لي. اما تقول لي اتقي الله ولا كذا وديك الهضرة كاملة وانت كتكذب، اش نكذب عليك اخويا؟ شنو رابح منك انا كاع؟ زعما راه حنا راه غير كنوعيو، كنحاولوا نوعيو الناس، ما ندعيوش اننا كنوعيو، ولكن نحاول. الله يحفظنا من الجهل ومن الجهلاء ومن الدجاله ومن الامراض. السلام عليكم ورحمة الله.